السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف احتفل رواد الفن بالعام الجديد منذ 90 سنة؟ منذ زمن طويل كان نجوم الفن يحتفلون بأعياد الكريسماس وليلة رأس السنة، ويستقبلون العام الجديد بالعديد من الاحتفالات والتجمعات، وكان لكل منهم طقوسه وطريقته الخاصة في الاحتفال، كما كان لكل منهم ذكريات ومواقف لا ينساها في هذه المناسبة. وفي هذه الحلقة نعود سنوات للوراء إلى زمن عمالقة الفن ورواده، لنعرف كيف كانوا يحتفلون بهذه المناسبة، وما هي أهم المواقف والذكريات التي ظلت عالقة بأذهانهم طوال حياتهم، يستعيدونها مع نهاية عام واستقبال عام جديد. تابعت مجلة الكواكب منذ صدورها عام 1932 كيفية احتفال نجوم الفن ورواده الأوائل برأس السنة، ففي عددها الصادر بتاريخ 26 ديسمبر عام 1932 نشرت المجلة موضوعاً عن احتفالات رأس السنة، وأوضحت كيف يحتفل النجوم بهذه المناسبة، منهم جورج أبيض ونجيب الريحاني وبديعة مصبني وعلوية جميل ودولة أبيض. وأشارت الكواكب إلى أن الراقصة الرشيقة بديعة مصبني كانت تحتفل بهذه المناسبة بدعوة زملائها وزميلاتها الممثلات والمطربات والراقصات إلى منزلها لتناول الغداء، حيث كانت تقيم مائدة كبيرة عامرة تحوي على ألذ المأكولات وأشهاها، فيطربون ويمرحون بين المائدة والحديقة الواسعة لساعات، كما كانت توزع على عمال صالتها أنواع الكعك والفطائر والبسكوت. وكانت تحتفل في هذا العام 1932 مع زوجها نجيب الريحاني في تونس بعيدا عن مصر، حيث كان هذا أول عيد يحتفلان به بعد صلحهما الأخير. وانتهزت الكواكب الفرصة لتبعث لهما أخلص التهاني والتبريكات والأماني بأن يوفقهما الله في رحلتهما ويعودا في أتم سعادة. أما الفنان الكبير جورج أبيض فكان يمثل في هذا اليوم دور سانتا كلوز، ويحمل الهدايا واللعب خلسة في الظلام إلى وحيدته سعاد أو سوسو، ويحاول إيهامها بأن سانتا كلوز دخل من الشباك في الليل ووضع إلى جوارها هذه الهدايا لأنها بنت كويسة، لتصبح سوسو أكثر الأطفال ابتهاجا بهذا العيد، لأنها تحتفل به مرتين، أولهما في 25 ديسمبر وثانيهما في يوم عيد ميلاد أمها في 7 يناير. استحتفل به دولة أبيض مع الشرقيين لا كزوجها مع الغربيين، لهذا تكون المنافسة شديدة بين بابا نويل وماما نويل، ويحاول كل منهما الإجادة في تمثيل دور سانتا كلوز، وأن تكون هديته لسوسو أفخم وأكبر من الآخر. أما علوية جميل فكان الاحتفال بهذا العيد يكلفها غاليا، لهذا كانت تحاول تسهية أطفالها بقطع ورقتين أو 3 من النتيجة حتى لا يعرفوا موعد عيد الميلاد، فإذا فطن الأولاد للعبتها رغموها على تمثيل دور ماما نويل، وعندها لا ترى مفرا من أن تشتري بعض الزمامير والطبلات والعرائس التي توزعها عليهم أثناء يومهم، وتخص نفسها بعروسة كبيرة لتؤكد لأولادها أن سانتا كلوز راضي عنها أكثر منهم. ظل إسماعيل ياسين طوال حياته يتذكر تلك الليلة التي احتفل بها برأس السنة عام 1943، ووقتها كان في بداياته يعاني من الفقر وضيق الحال، ودعاه صديق ثري للاحتفال بليلة رأس السنة في منزله بمصر الجديدة، فانتهز سمع هذه الدعوة التي ستوفر له طعاما شهيا وسهرة ممتعة دون أن يدفع شيئا، وبالفعل ذهب إلى منزل صديقه وقضى السهرة مستمتعا بالطعام الشهي وصحبة عدد من الأصدقاء. وبعد أن دقت الساعة 12 وإطفاء الأنوار والاحتفال بقدوم السنة الجديدة، استأذن للانصراف معتذرا لصديقه الذي ألح عليه أن يبقى معهم، لأنه كان مرتبطا بعمل في الصباح، ولأنه يعرف أن آخر قطار من قطارات المترو يغادر مصر الجديدة في 1:15. طلب إسماعيل ياسين من صديقه أن يأمر سائقه بأن يأخذه إلى أقرب محطة مترو، وبالفعل وصل ليلحق بآخر قطار، وبمجرد أن ركب وجد الكمساري يجمع ثمن التذاكر، فمد إسماعيل ياسين يده في جيبه فلم يجد معه أي نقود، فارتبك واضطر للنزول من المترو قبل أن يتحرك حتى لا يقع في حرج إذا ما طلب الكمساري بثمن التذكرة. ووقف الفنان الكوميدي على المحطة في البرد القارس لا يعرف كيف يتصرف وكيف يصل من مصر الجديدة إلى حيث يسكن وقتها في شبرا، ولم يجد حلا سوى أن يقطع هذه المسافة الكبيرة سيرا على الأقدام، وبالفعل بدأ في السير حتى وصل إلى روكسي ثم إلى سراي القبة،
وشارع الملكة ودير الملاك وشارع رمسيس، وأراد اختصار الطريق فمر ببعض المزارع التي كانت موجودة وقتها، وإذا بالطريق موحش يملأه صوت الضفادع والرياح الباردة التي شعر معها بأن جسده يكاد يتجمد، وسمع أذان الفجر وهو لا يزال بين هذه المزارع وقد أنهكه المشي، فجلس على الأرض وتكور على نفسه من شدة البرد. ثم ظهر النهار وواصل السير حتى وصل إلى بيته وهو يعرج وفي حالة يرثى لها من كثرة المشي. وبسبب هذه الليلة ركض مريضا لمدة أسبوع، وأقسم من يومها ألا يقضي ليلة رأس السنة إلا في بيته أو بجوار منزله. طوال حياتها لم تنسى الفراشة سامية جمال أول ليلة أدت فيها رقصة في صالة بديعة مصبني، وكانت توافق ليلة رأس السنة. وقالت سامية جمال في حوار نادر أن المقربين منها يعرفون أنها ترفض ارتداء بدلة الرقص ليلة رأس السنة، ولكنهم لا يعرفون السبب وراء ذلك، مشيرة إلى أنها في بداية مشوارها الفني وقبل شهرتها حين كانت تعمل في كازينو بديعة حلت ليلة رأس السنة في أحد الأعوام، وكان الملهى يفيض برواده الذين وقف بعضهم بسبب عدم وجود موائد كافية لكل هذا العدد الذي تزاحم للاحتفال في كازينو بديعة الشهير. وقالت الفراشة أنها كانت مع باقي زميلاتها الراقصات يضعن المكياج واللمسات الأخيرة تأهبا لدخول المسرح، وكان دورها وقتها لا يزيد عن كونها راقصة ضمن المجموعة لا يشعر بها أحد. ولكن في هذه الليلة أمرتها بديعة مصبني بأن تؤدي رقصة وحدها مثل كبار الراقصات، وأعارتها بدلة رقص لأنها لم تكن تمتلك بدلة رقص خاصة بها. وأضافت سامية جمال أنها هابت الموقف، وحين جاء دورها وسلطت عليها الأضواء لم تعجب بديعة برقصتها، وانتظرت حتى انتهت من الرقص وصرخت في وجهها بغيظ قائلة لازم تتعلمي الرقص كويس. وأكدت الفراشة أنه على الرغم من أن هذا الانفعال من بديعة مصبني حدث خلف الكواليس وبعيدا عن الجمهور، فإنها شعرت بأن الجمهور كله يشاهد الموقف وعرف ما حدث، وحينها لم تتمالك نفسها من البكاء ولم تتحدث عن هذا الموقف، ولكنها كرهت من يومها ارتداء بدلة الرقص ليلة رأس السنة لأنها تذكرها بهذا الموقف. روت صباح في حوار نادر عام 1958 أنها دعيت في إحدى السنوات السابقة إلى حفلة تنكرية أقامتها إحدى صديقاتها في رأس السنة، فقررت أن ترتدي ملابس خادمة فقيرة من بنات البلد، فارتدت ملابس خادمتها وأتقنت وضع المكياج واستعانت بضفائر حتى تخفي شخصيتها تماما. وعندما دخلت الاحتفال لم ينتبه أحد إلى أنها صباح، واعتقدوا أنها خادمة ضمن الخدم في الحفل، حتى أن صاحبة الحفل لم تتعرف عليها، وظلت كذلك حتى قرب منتصف الليل، وفكرت أن تعود إلى منزلها لتغير ملابسها وتزيل المكياج وترتدي فستانا آخر، ولكنها عندما خرجت من منزل صديقتها فوجئت بالبواب يعترض طريقها قائلا رايحة فين يا بنت؟ أقفي عندك. فارتبكت صباح مما أثار شكوك البواب الذي أخذ يصرخ فيها، وأثار صراخه سائقي سيارات المدعوين الموجودين أمام البيت، فاجتمعوا حولها واستدعوا الشاويش الذي جاء وأمسك بها وقرر أن يصطحبها للقسم. وأثارت هذه الضجة المدعوين الذين التفوا ليعرفوا ما حدث، فوجدت صباح نفسها في موقف محرج واضطرت أن تكشف عن شخصيتها، وما أن أعلنت عن نفسها حتى ضحك الجميع وصفقوا لإتقانها شخصية الخادمة. حكت الفنانة هدى سلطان موقفا طريفا حدث لها في الخمسينيات فترة زواجها بوحش الشاشة فريد شوقي حين حل عيد رأس السنة، وكانت حينها مصابة بالبرد، فقرر زوجها ألا يخرج للاحتفال بهذه المناسبة ليبقى إلى جوارها، ولكنها صممت أن يخرج للاحتفال وتحاملت على نفسها مؤكدة أنها تريد الخروج معه للاحتفال، وأصرت على ذلك. وبالفعل ارتدت ملابس صوفية ثقيلة وخرجت بصحبة وحش الشاشة يتجولان بالسيارة في شارع الهرم، وفي الطريق اجتذبهم ضجة كبيرة بأحد الملاهي الذي اشتهر بكثرة رواده من أبناء الجالية اليونانية الذين كانوا يحتفلون برأس السنة، ولم تتوقع هدى سلطان أنهم يعرفونها، وما كادت تجلس هي وزوجها الفنان الكبير فريد شوقي حتى ارتفع هتاف أبناء الجالية اليونانية يحيونها باللغة العربية قائلين تعيش هدى سلطان، وتجمهروا حولها يطلبون منها أن تغني، وفشلت في إقناعهم بأنها مريضة، واضطرت أمام إصرارهم أن تغني لهم، وفوجئت بتجاوبهم وحبهم للأغاني العربية.
ثم لقنها قائد الأوركسترا اليوناني مطلع أغنية يونانية مشهورة، وما كادت تغنيها حتى ضجت الصالة بالتصفيق والهتاف. وأكدت الفنانة الكبيرة أنها لا تنسى هذه الليلة المميزة.